لعمى، راح نخلص له القضامات لهالباباتي. ولي والله بكره ما بنخلص من حلقه والله. كيف سيدي؟ شو بده يعمل يعني؟ أعلى ما بخيله يركبه. آخ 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 آخ، الله لا يوفقكم يا بيت القاعود ربي. شو أدن الصبح باباتي؟ ايه أدن سيدي أدن، أنا بدي نم لي شي ساعتين. ها لك شو هاد؟ خربت لي بيتي، الله يخرب لك بيتك. قلت لي بدك تنام ساعتين، ان شاء الله بتنام ما بتفيق، ان شاء الله نومة اهل الكهف، لك ان شاء الله سم القاتولي، لك ان شاء الله مطرح ما يسري ياري يخرب بيتك، خلصت لي الإقامة. لك روق سيداسي روق، شو بك؟ كل اللي اكلناهم 4 5 ضمايات، شو صار يعني؟ 4 5 ضمات؟ لك قول رطلين 3 قضامة، يخرب بيتك وين رحت فيهم؟ لك حمار ما بياكلهم. لك روق سيدو، روق شبك، روق. روق؟ منين بده يجيني الروق؟ ضريتني الله يضرك من عالي. يا بالهوى عيونك وخدودك ما شفت وردة بلونها. اوف اوف. وعم تغني مبسوط، ما الله لا يوفقك. لك عم بدك يعني ازعل؟ لك شبك شبك حايس لايس. لك ما عم اقدر اطلع، معدتي ماسكه سيدي، معدتي ماسكه. الله لا يقيم الشدة عم معدتك. هذا كتام كتام القضامة باباتي، كتام. تحمل تحمل. كتام؟ ليش القضامة بتعمل كتام سيد راسي؟ لا باباتي بتعمل اسهال. لك اذا القضامة مو الك، بطنك مو الك. تحمل تحمل يخرب بيتك، شو عينك جوعانة جوعانة وفجعان. ايه قوم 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 بيع القضامات ولا عليك. اوف اوف اوف. نحن يا ناس بالكرم ماضين، وسيوف رجالنا بالحرب ماضين، بالحرب ماضين، وسبقنا حاتم طي عالكرم ماضين، وروس الدبايح عالأربع جناب. ياي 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 يا باي. حاتم طي، حاتم طي ما بيطلع نقطة بحر كرمكم سيدو. لكان لكان باباتي لكان. بتعرف عجبني البيت العتبة سيد راسي، عجبني. تعلمني اياه؟ بدك تتعلمه؟ بكره الضيوف بيتكرفتوا عليك كرفتة باباتي. شو هاد؟ بلا بلا البيت العتابة ما حبيته اصلا، انا وكيلك ما حبيته. اوف اوف اوف. اجت اجت اجت. ايه حنوني. اهلين وسهلين. شو وينه صاحبك ابو نجيب؟ ماني شايفه معك. اللي بعيد عنك مكتم ومو حسنان يمشي. لا ما على قلبه شر، بس شو دخل الكتام بالمشي دخلان؟ لك مو بس مكتم، متورم كمان. اوف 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 اوف، من ايه؟ هذا يا سيدي امبارح اجى لعندي اكل قتله حشكو لبك من اخوه لابو دياب. يا لطيف، طيب القتلة وفهمناها ما له حسنان يمشي، بس الكتام من ايش يعني؟ من كتر مو متزهرة مقضامة، ان شاء الله مطرح ما يسري يهري ان شاء الله. عاكل كثير قضامة؟ لك عن نص الكيسة كلو. بعدين رايح انا عند ابو صفوان جيب له حقنة خاطرة. حقنة؟ مرحبا. اهلا وسهلا. وين ابو صفوان؟ شو بدك منه؟ مكتب، عفوا قصدي ابو نجيب مكتم. قد ايه صار له ما خرج؟ يعني بدك اقول يوم يومين. ايوه معناتها بده حقنه من كل بد. لك ليش جاي لعندك الزلمة؟ بده حقنه. عمي التحويجه بتكلفك برغوتين، وإيش كان انا بدي تحش له اياها في بظهرهم برغوتين تانيات، يعني برغوتين كراهة وبرغوتين للتحويجه. اوف والله كثير. طيب شو رايك يورجيك فيهم على صندوق العجايب؟ ما عندي غير هيك عمي، ما عندي غير هيك. يعني هلا اذا اخذ حقنه بيقدر يروح على العشاء؟ انو عشاء؟ عشاء المختار. لا اوعاها، بياخذ الحقنة من هون، بده يقعد بالفرشه ساعة من هون. حاكيني هو. ايه هلا ابو نجيب معزوم على العشاء عند المختار؟ ايه معزوم عند العشاء عند المختار، بعدين انت شو دخلك اذا معزوم على العشاء ولا مو معزوم؟ العمى بقلبك شو حشري. يلا اعطيني التحويجه. ايدك على 4 براغيث. وليش 4 براغيث؟ برغوتين بس. ما بدك يعني تحش له اياها انا؟ لا انا بتحش له اياها. ايه ايش كان هيك تصطفي؟ رح بحضر لك اياها. يلا. ايه شو بدك؟ هلا مر لعندي على الدكان بعد ما تاخذ تحويجي، بعطيك شوية شطة من عندي، بتلك كله راس الحيني قبل ما تحش له اياها. شو؟ لك يقبرني اللي خلقك. يلا هلا بجي. يلا. عقيد، نحن جايين لعندك وبدنا منك طلب. تأمر ابو شومان خير. استغفر الله، ما يأمر عليك ظالم. بدنا نعمل لك عراضة، والشباب مستنين كلمة منك. بدكم تعذروني، طلبكم ما بقدر عليه. لا يا عقيد، بدك تطلعنا من بيتك بالخجلة. ما عاش لي خجلكم، بس مثل ما قلت لكم أنا ما بمون. لكان مين اللي بيمون عقيد؟ العقيد أبو أدهم الله يرحمه. الله يرحمه. الله يرحمه. بس العقيد أبو أدهم مات، ومات الفرح معه. بس يا عقيد. شرفوا شباب شرفوا، تفضلوا. اوف ولي ولي يا بطني ولي، دخيل الله دخيل الله دخيل الله، والله ما عملت. ابو حميد انا طالع اتمشى لي شوي. طالع تتمشى شوي ولا طالع تتعشى؟ لا مو طالع اتعشى سيد راسي، طالع اتمشى. فكرت؟ لا تفكر. لك إذا أنت العدل أنا رباطه على همان يا فرعون. الله يديم عزك. الله يخليك يا بطال. شو في؟ ابو نجيب برا قال بده حصته من الاكل. يا لطيف وينك؟ اسكب له جاط، حط له فيه تشكيله واعطيه وخليه يروح على البيت ياكل، لا تخليه يفوت لهون. ايوه يلا. صحتين وهنا يا جماعة، الاكل على قد المحبة. صحتين وهنا، هذا كله بخير الله، بخير العقيد ابو فهد. تسلم تسلم، ان شاء الله صحتين وهنا. محمد مسكين صاحبك ابو نجيب. خير شو؟ موتة موتة بعدين بحكي لك. حريشة. السلام عليكم. وعليكم السلام. سلام على الطعام. ان شاء الله مطرح ما يسري يمري، مبين حماتي بتحبني، يلا لا يحرمني اياكم يا رب. صفوان صفوان، شو مشان الحكي؟ مو وقتها هلا ابو حميد، مو وقتها، لكن الناس عم تاكل. ابو حميد، ابو نجيب كان هون واخذ جاط كبير وراح على البيت. يخرب بيته، ان شاء الله سم القاتولي، لك شلون بده ياكل ولسه ما اخذ الحينه؟ لك والله بيروح فيها. بسم الله بسم الله بسم الله. اعطيه معلقه، اعطيه. ليك قدام المعلقة. على مالك ما تشد. لا السنة انه ناكل بايدنا. ايه بو بلع بو بلع. يا سلام. عبد الحميد. إلك عمتك عرسك مع حضرته، جاية هي وجوزها يتوجهن ويبيضوا وش قدام ام شاهر وابنها. ايه عندهم شاهر اغلى منك. نسيون يا نسيون. بس الله كبير، الله حرمهم من ابنهم وبنتهم. الهي الهي يحرمهم من نظرهم وعافيتهم ويصيروا عجبه للعباد. يلا قوم معي. لوين بدي اقوم؟ على اوضتنا. شيء وشوف هني لك مشان نلعب. روحي روحي يلا لاحق روحي. لا هلا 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 بدك تروح معي، وضروري ضروري ضروري. شبكي وليه شو صاير ليه؟ لك بدنا نلعب هديك اللعبة. لك أني لعبة؟ لك لعبتني إياها هديك المرة. لك ليش أنا شو لعبتك؟ لك اللعبة اللي حبيتها كثير أنا، لعبة العروس والعريس، اليوم علمتها إياها لزكية ما رضت تلعبها معي. شو؟ الله لا يوفقك، شو علمتك؟ علمتيها لزكية؟ علمتها. يخرب بيتك بالحالة، مين قال عليك؟ جاهز؟ جاهز يلا. اي شبنا باباتي شبنا، حقنا تاني وبنخلص. لك خلصني خلصني باباتي خلصني ان شاء الله خلصني. يلا يلا لا تقول لنا خلصنا. لك ايش هو سيد راسي خلصني مطول. لا لا شوية باباتي، ما بقى الا الثانية. لك ايش هو شوية باباتي خلصني بقى. يلا لا تقول الا خلصنا. الله لا يوفقك، الله لا يوفقك، ولي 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 نار نار نار، الله لا يوفقك يا ابو حميد، الله لا يوفقك، الله لا يوفقك يا حيف على الزلم يا حيف.